أولادنا. خبرينا شو صار مع الشهيد الشهيد محمد خلاف. أنا أخته فايزة خلاف. محمد رايح زي أي واحد مصري عادي، مش هقول إخواني دلوقتي، بس هو بينتمي لجماعة الإخوان المسلمين. عنده 3 أطفال، عنده مروان 6 سنوات، وعنده توأم زياد وإياد عندهم 3 أعوام. كان يوم الأربعاء اللي استشهد فيه كان في المنوفية. هو مدير لتسويق مستلزمات طبية. رجع من المنوفية يؤيد الرئيس زيه زي أي واحد مصري بيرايح يأيد ويعارض. جه من شغله على قطر الاتحادية على طول، مروحش على البيت لأن كنا على اتصال بيه، وده طبعا متسجل على موبايل محمد، إن احنا كنا بنطمن عليه إن هو رجع من المنوفية، وقال لنا إن هو رايح قطر الاتحادية مع إخوان بنؤيد الرئيس. واحنا عارفين ان في سلك شائك وفي امن مركزي، فاحنا عارفين، احنا قلقنا عليه ان ممكن يحصل اشتباك. قال لنا لا ما تقلقوش لان احنا مش رايحين نشتبك، احنا في امن مركزي فاصل ما بيننا، دول مكان واحنا مكان تاني، فما فيش اي قلق عليا. محمد السلاح، هم بيقولوا الاخوان المسلمين كانوا رايحين باسلحه، واستاذ زياد العليمي اللي بيقول كانوا فعلا شايلين اسلحه، وبيقول النيابه العامه طلعت تقرير ان كل الجثث او 5 منهم هم كانوا من المعارضين وواحد من الاخوان. فانا بقول لحضرتك ان المعلومات بتاعتك مش كاذبه، هي معلومات غلط خالص. احنا معانا دلوقتي محضر معرفه المقدم محمد مختار في شرطه او اسم شرطه مصر الجديده ان الساعه 2 صباحا وصل محمد خلاف عيسى لمستشفى هليوبلس جثه هامده، ومعاه الأستاذ محمد ممدوح الحسيني اللي هو نجل المهندس ممدوح الحسيني اللي هو أحد كوادر الإخوان في التجمع في القاهرة الجديدة. ومعاه برضو الثالث اللي هو سنه على ما أعتقد في العقد 20 25 22 شاب، هو مش متزوج. برضو كان معاهم هم ال3 في توقيت واحد وصلوا مستشفى هليوبلس جثة هامدة. معانا التقرير بتاع الطب الشرعي وان الرصاص الحي كان 9 مللي داخل في خد محمد خلاف اخويا تحت العين الشمال، وخرج من خلف راسه في الناحيه اليمين. حضرتك يا استاذ زياد بتقول ان مفيش غير واحد بس شهيد من الاخوان، انا بقول لحضرتك اقرا الاهرام المسائي يوم الخميس تاريخ الوفاه. الاهرام المسائي عامله نص صفحه كامله مع احمد خلاف اخو محمد ومصوراه ان هو من الاخوان، وعملت في نفس الصفحه حوار مع المهندس ممدوح الحسيني في التجمع. وحتى كانوا مستغربين بيقولوا انا رحت فاكر ان مفيش هنا ميت او شهيد، حاسس الناس بترحب عادي وتفضل بابتسامه لاننا احتسبناهم عند الله شهداء. ده محمد خلاف. السلاح اللي محمد كان رايح بيه يا استاذ زياد ويا كل اللي بيقول الاخوان كان معاهم اسلحه، محمد كان رايح بشنطه شغله فيها اللابتوب بتاعه وفيها اوراقه موجوده لغايه دلوقتي. ده السلاح اللي محمد خلاف كان رايح بيه عشان يؤيد الرئيس. فين السلاح اللي كان رايح فيه؟ ياخد طلقه 9 مللي ليه؟ ليه؟ انا رايح ايد وانت بتعارض، اخدها ليه؟ ليه محمد يتقاتل؟ ليه هو الناس التانيين اللي معاه؟ ليه؟ وفي الاخر الاخوان ميليشيات، والاخوان واخدين بطولات في تعذيب النساء، وجرايد المعارضه مصوره ده فعلا دول اللي بيتاجروا بدم الشهداء. بيقولوا قناه مصر 25 بدون ما نذكر قنوات ان هي منحازه للاخوان وهي بتتاجر بدمهم. لا، احنا اللي صورنا. وعلى فكره انا اخته اول واحده. اخويا احمد راح المستشفى ومعاه والدته، وحاله والدته دلوقتي سيئه جدا. حضرتك ممكن ترجع لمنطقه الزيتون والقمريه وتسال ام الشهيد محمد خلاف، وموجوده على النت حالتها عامله ازاي. احنا العزا عندنا كان 3 ايام، العزا خلص من اول امبارح لغايه دلوقتي ما خلص من ان هم جايين يواسوها. هي مش عايزه اقول لك حالتها هي عامله ازاي، حاله زوجته وحاله اولاده. احنا اولاده بعدوا عن والدتهم 3 ايام العزاء. كل اللي بيعملوه ان هم بيحطوا وشهم في المخده يعيطوا يقولوا بس احنا عايزين نكلم بابا. متعودين كل يوم يرجع الشغل بالليل. التوأم زياد وإياد بالذات، يمكن مروان عنده 6 سنين شويه، التوأم دول مرتبطين بباباهم جدا. التوأم دول بالذات مش عارفين لغايه دلوقتي احنا هنعمل لهم ايه. احنا جبنا طبيب نفسي
قال لنا يعني حاولوا تخرجوا من اي جو، بلاش جو السواد والحزن لان هيجي لهم حاله نفسيه. يمكن مروان الكبير شويه فهمناه ان بابا عمل حاجه كويسه، دوسته الشهيد عشان بيدافع عن البلد، عشان بيدافع عن وجهه نظر، عشان وجهه نظر ليه. فاذا الله يصبركم يعني هو ده كل التعاطف. هم دول المجرمين، الميليشيات اللي سمعوا السلاح، هم دول المجرمين اللي طلعوا وقتلوا التانيين. انا ما قلتش، ما اتهمت السائر انه قتلني، انا قلت الفلول اللي دخلوا قتلوني. لكن للاسف الشديد والله لن يرحمكم التاريخ على ما فعلتموه. الثمانيه اللي ماتوا من الاخوان دول والله لن يرحمكم التاريخ ولن يرحمكم الله عز وجل، ونحن دماء هؤلاء في رقابكم يوم القيامه. مش هنسمح ابدا يوم القيامه، حسابنا عندكم يوم القيامه. اذا كنا تسامحنا به في الدنيا لن نتسامح فيه في الاخره، ولابد ان القضاء ياخد حقه في هذا الكلام. لو سمحت استاذ هاني اسمعني، انا عايزه اقول حاجه. استاذ زياد العليمي قال حالا المرشد لما طلع عمل المؤتمر الصحفي بتاعه كان وراه صوره 6، وقال ان الصوره اللي كانت خلف المرشد مباشره، هاتوا الفيديوهات وشوفوها، الصوره اهي نازله في الاخبار، مش هنجيب جريده محايده للاخوان. ادي الجريده الرسميه للبلد، محمد خلاف الصوره اللي في النص اهوت، دي الصوره اللي كانت ورا المرشد محمد بديع، محمد خلاف، وكانت اكتر الاضواء مسلطه عليه لان الرصاصه لما خرجت من راسه صفت دمه، عملت له هنا خريج نزيف من بقه ومن مناخيره. انا اخويا لما رحت اشوف الثلاجه قلت ان انا اسلم عليه، كنت بهدي والدتي واقول لها خلاص هو في الجنه، انا بهديها وماسكه نفسي تماما، محدش كان فاكر ان ممكن تكون دي اخت شهيد اخوها ميت، لغايه لما دخلت شفته في الثلاجه انا شايفاه بيضحك، الصوره هي طالعه ان هو فعلا فاتح بقه وبيبتسم. انا حاولت اقفلها بس اقبله قبلة الوداع، لقيت الدم بينفجر من بقه. حسبنا الله ونعم الوكيل.